باش يجيك العسل ناجح 100% ومعلك وما يحشمكش مع الشباكيه ومع البريوات، تبعي ليا هاد النصائح. النصيحة الاولى خديها كقاعدة دائما، 2 كيلو ديال سنيده كيخصنا معاها 5 الكيسان عنبة ديال الماء ونص كاس ما زهر باش كنطفيو في الاخير. طريقه واضحة في الفيديو. بالنسبة للمنسمات ما كنستعملهمش، من الاحسن باش ما يجينيش المذاق ديال الاعشاب في البريوات وفي الشباكيه. النصيحة الثانية، العسل ما كنسدوش عليه في الطنجره وما كنحركوش ملي كيكون يطيب. بالنسبة للنار، الا كانت مهيله كيستغرق لينا ساعة، وإلا كانت عافية متوسطه 45 دقيقة. كشكوشه ما حدا كتنقص ما حد العسل راه بداه طياب. باش تعرفي العسل ديالك راه طاب، شوفي القشرة ديال الحامض اللون هايلة ولا مغلوق، العسل راه واجد. العسل كنحضروه دائما بالنهار قبل ما نبغيو نخدمو به. الا جاب الله العسل ديالك جاك ثقيل، زيدي ليه كاس ديال الماء وخليه يطيب 10 ديال الدقائق. الا جاب الله العسل ديالك جاك خفيف، زيدي ليه طياب 10 دقائق وعندك يتحرق. خلي عندك هذا الفيديو، الا نسيتي الطريقة ديال العسل رجعي ليه.